قتلوا لي مرتي وعدي ثلاثة الدراري يتموني ودخل الفلوس وانا ما عديش عدي ثلاثة الدراري وانا ما عديش خربوني في وليداتي ودخل الفلوس دخل الفلوس وانا ما عديش وعدي ثلاثة الدراري وعاش الملك عاش الملك عاش الملك يتموني في ولادي وانا باغي حقي باغي حقي حيت انا ما عديش ما عنديش انا خدامها في الفارم ما عديش مره تزل جيت لقاو مرتي قاتلنا ليهم هما بثلاثه قتلوها يومين وما تخبطوا لي فيها يومين تجي عدي الدري الصغير ها هو وقال لي راه بابا راه امي راه خدامتي قتلوا فيها جيت من هنا جيت لقاها ميته انا في هذه البلاصه ها هي في هذه البلاصه هذه يا خويا في هذه البلاصه كامله شوف المحل كيردوا لي يا خويا شوف كامل المحل ها دخل يدخلوا من هنايا ولاو شدوها ثاني لهيه وهيك الساعه انا ثاني في الخدمه في العمل تمتى ولا جا عدي الدري ها الدري الصغير ها ما خويا ثلاثة المشكل على قال لك حنا داخلين عندهم ملي قلنا لهم حنا داخلين عندهم قلت لهم حنا غنزيدوا لهنايا تيخليوني يا خويا انا نمشي للخدمه وما تيدخلوا تيصوتوا لي مراتي وعاش الملك عاش الملك ها الدري ولدي الصغير ها هو الدار يا هادي هي ها هي شنو وقع المشكله خويا غوتت عليا بنتي نهار الحد بالليل قالت لي تعالى راه بنت بنت سعاد راه تكرفصوا عليا صوتوني وريبوا الزريبه قلت لها بنتي الليل هذا ما عندي علاش غنجي حتى الصباح وغنجي جيت الصباح تنتبرى من مهاره في لينا ودي خاي قالت لي ما تحطش تما هذا حق بنتي فاطمه هذا قلت لهم اللي ماشي حق فاطمه حق فاطمه علاش عطيتوها بنات هنايا صافي انا باقي مع امها ودي خاي وبنتها سعاد جات كبشتها شنقاتها جيت لهنا دفعت بنتي جات بحال هكا طلعت انا هربت كاع ما تنقدرش نشوف انا المدابزه طلعت عند بنتي تغديت ودرت مشيت بحال هكا في الليل غوتوا عليا فاتت المغرب ظل محام غوتت تعالى طلع ديري تيسبق ها هو فينو هشام طلع تيسبق قال لي ولدي تعالى بنتك راه ماتت باش ضربوها شكون ضربوها؟ ضربها هي هذه بناتها باش ضربوها؟ انا ما حاضرش الدريب انا تغوتوا عليا راه دريري فينو اللي حاضر وهرب طلع خالو تيسبق انا ما حضرتش الضرب ديال الليل اما بالنهار انا حضرت بيديا ولكن بالليل ما نكذبش راه دريري ولدها حاضر هذا اللي غنقول لك جينا صنا هنا مشى الراس في الجيل كل شيء هنا مدبر مضموغ الراس بهذا الصباح قال لك شويه ولاو تيقول لنا راه عندها سكته قلبيه باقي ما عطاونا لا الشريح لا والو هما كانوا تيشدوهم يديهم وتيطلقوهم والنهار الاول ما عجاو قيدوا الخوصه وزادوا بحالاتهم